السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم راح نوريكم كيفاش تاكتيفي 100,000 أوريدو ولا 50,000 ولا 3000 ولا فيسبوك ولا. ساهلة ماهلة، ما عليك غير دير *151 carré، تعيط، تصبر شوية. وكنطول شوية، فيها عروض على حسب واش انت فليكسيت ولا واش حاب تاكتيفي. دوكا تخرج لك كيما هكا، هي على حسب la puce تاعك، كاين فيها انواع على حسب واش اكتيفيت انت. كيما عندك هنايا، كيما راكم تشوفو، هذه تاع تعطيك 800، هاي هذه تاع 80,000، 30 jours تعطيك 1 جيجا زايد هضرة gratuit. لا، الأوريدو برك. هذه ثاني كيف كيف، الأوريدو وتعطيك 150 دينار، الباقي الشبكات. مثال هذه 100,000 تعطيك 100,000 في 30 يوم، تعطيك 15 جيجا زائد illimité، نحو المكالمات الأخرى، زائد 100,000 لباقي الشبكات. وكاين عروض أخرين، وكل puce وكيفاها، ماشي كل كيف كيف. بالتوفيق.